مساء الخير، شلونكم بنات؟ ان شاء الله بخير. فيديو اليوم بديت راح اسوي الكيمات. انا سويت العجينة قلاص ونص طحين ونشا خاشوقتين وحليب وخاشوقتين زيت وفانيلا وخميرة. سويت الشيرة على صفحة، انا بديت اقليها، خليتها بالشيرة، خليتها 10 دقايق ونطلعها. شوف شكلها يعني جنن. هاي الشكل النهائي مالتها. انا سويت كاستر، سويت جيلي على صفحة، خليته فوقه واخليهم يبردون. شوفوا هاي النهاية مالتهم. راح نبدي نسوي الفطور، يعني اليوم 4، راح نسوي السمك. انا صدفته وملحته وخليت له بهارات وجيت اقلي. هاي السمك زبيدي، راح اسويه مطبق، لان شوي اللحمة مالته مو ناعمة، يعني تحتاج شوي استواء زايد. هنا قليت هاي الوجبة الأولى من عنده، أكمل أقليه كله. هنا هاي آخر قطعتين. هنا راح أسوي حشو مالته بصل وكشمش، شعرية هم راح أسويها. هنا راح أبزر التمن بزر، خليت ماي وملح وكركم. تمن نقعته ربع ساعة، راح أخليه فورة فورتين كافي لين تهدير ورا. هنا سويت صلصة من معجون وبهارات، وراح أهدر السمك وأخلي عليه الحشوة، لأن شوي السمك مالته قوي. هنا الحشوة سويتها كملتها وراح أخليها فوقها بس على التهدير. هنا راح هاي التمن بزلته، راح أخليه 10 دقايق يتخدر. هنا خلصنا الشكل النهائي، شوفوا المنظر مالته يجنن والطعم فشي. هنا صار وقت الفطور. إذا عجبكم الفيديو خلونا لايك واشتراك وتعليق. مع السلامة بنات.